بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. طلاب المرحلة المتوسطة، القسم الصف الأول متوسط، تحية طيبة لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستكمل اليوم دروس عن الفقاريات، ودرسنا فيما قبل الحبليات، ودرسنا خصائص الحبليات وخصائص الفقاريات، ودرسنا الأسماك والزواحف. وكل مخلوق من المخلوقات الحية يوجد عنده بعض التكيفات حتى يستطيع العيش وممارسة حياته وأنشطته. نتكلم اليوم على الطيور والثدييات. والطيور يا شباب لها خصائص معينة، هذه الخصائص هي التي مكنتها من الطيران. ومن خصائص من خصائص الطيور أن جميعها فقاريات، ودرجة حرارة أجسامها ثابتة، ولكل منها جناحان ورجلان ومنقار. ويستطيع مربي الطيور تحديد البيئة التي تعيش فيها والغذاء الذي تأكله من خلال ملاحظة أشكال الأجنحة وأيضا الأقدام والمناقير. وأيضا من خصائص الطيور أنه يغطي أجسامها الريش، وهذه الصفة صفة مميزة للطيور. هذا الريش يساعدها على الطيران ويعمل على تدفئة أجسامها. أيضا الطيور تتميز بأنها تضع البيض مثل الأسماك طبعا. وتمر الطيور ببعض التكيفات التي تستطيع عن طريقها الطيران وممارسة جميع أنشطة الحياة. بعض التكيفات التي تحدث للطيور نرى في الصورة عندنا أن هذه الطيور تتميز بأن الهيكل العظمي لها خفيف، وأن العظام عندها عظام مجوفة من الداخل حتى تكون خفيفة وتستطيع الطيران. وأيضا الطيور لها قلب كبير يستطيع ضخ كمية كبيرة من الدم حتى تستطيع الطيران لمسافات طويلة. وأيضا عندها رئات، هذه الرئات تحتوي على أكياس هوائية أيضا حتى تعطي لها كمية كبيرة جدا من الأكسجين تستطيع بها الطيران لمسافات بعيدة. نرى بعض الطيور مثل العقاب والنسر، طبعا تتميز ان عندها قوة كبيرة جدا واجنحة كبيرة. يعني نرى اجنحة العقاب او النسر له اجنحة كبيرة جدا، هذه الاجنحة تمكنه بان يطير لمسافات طويلة، حتى ممكن يكون معظم الوقت يقضيه في الطيران بسبب كبر الاجنحة. طبعا الاجنحة الطيور بتحتوي على الريش، وهذا الريش نوعين عندها، في ريش صغير وفي ريش كبير. الريش الكبير ده بيكون قوي وخفيف الوزن، وبيستخدمه الطائر في الطيران. وهناك هذا الريش الطويل يسمى الريش الكفافي. أما الريش الصغير، هذا الريش اللي بيسمى الريش الزغبي أو الزغب، وهو الريش ده بيعمل طبقة عازلة عن
بين الجسم وبين الجو، وده بيعمل على تدفئة جسم الطائر. وبعد كده يعني وظائف الريش طبعا زي ما قلنا ان ليه اكثر من وظيفة، هو المساعدة على الطيران وعن تدفئة الجسم. وبعد كده نتكلم على الثدييات. الثدييات طبعا مثل القطط والخفافيش والدلافين والخيول والإنسان، كلها الثدييات. وهذه الثدييات لها بعض الخصائص المشتركة، إن كلها فقاريات وكلها ذات درجة حرارة ثابتة. والإناث هذه الثدييات غدد لبنية تفرز الحليب، وهذا سبب تسميتها بالثدييات. وبيكون جلدها مغطى إما بالشعر مثل الإنسان. هذا الشعر ممكن يكون في بعض الأماكن كثيف في بعض الأماكن، أو ممكن يكون في الجسم كله مثل الدببة، أو ممكن يكون الشعر ده قليل جدا مثل الدلافين. الدولفين ممكن يكون عنده شعرة أو شعرتين في جسمه كله. وممكن تكون الشعر ده يتحور ويعطي الأشواك أو القرون أو الصوف. هذه كلها أشكال للشعر المتحور. الغدد اللبنية طبعا هي التي تفرز الحليب للصغار. وأجهزة جسم الثدييات طبعا لها أجهزة تساعدها على الحركة السريعة، على السباحة، على التسلق، على الطيران مثل الخفاش. وبتكون عندها طبعا الجهاز العصبي جهاز متطور جدا. عندها الدماغ ممكن تتذكر به بعض الأشياء، أو التعلم تتعلم به بعض الأشياء مثل الحيوانات. أما عند الإنسان طبعا الجهاز العصبي جهاز متطور جدا. أجسامها طبعا مختلفة، مثل تختلف طبعا في الأسنان عندها، وده على حسب نوعية الغذاء اللي بتأكله. طبعا بنلاقي جمجمة الحيوانات المفترسة تختلف عن جمجمة الحيوانات التي تأكل أو تتغذى على الأعشاب، أو حتى المخلوقات اللي بتتغذى على الاثنين، يعني بتتغذى على الأعشاب فقط. ده بيكون عندها ضروس وعندها قواطع. أما اللي بتتغذى على اللحوم بيكون عندها أنياب قوية جدا مثل الأسود. وممكن يكون عندها أنياب صغيرة وضروس وقواطع مثل الإنسان اللي بيتغذى على الإيه؟ على الاثنين معا. أيضا عندنا الثدييات ممكن نقسمها إلى 3 أنواع. أول نوع هو الثدييات الأولية. الثدييات الأولية مثال عليها مثل منقار البط. وهذه الثدييات الأولية تمتاز بأنها تبيض، تضع البيض، ولكنها تحتضن الإناث مدة 10 أيام تقريبا بعد ما يفقس البيض. وبعد ما يفقس البيض برضو بتكون عند الإناث حلمات لإرضاع الأطفال. النوع الثاني من الثدييات هي الثدييات الكيسية، وهي من أشهر الأمثلة عليها زي الكنغر والكوالا. وهذه هذه الثدييات الكيسية لها أكياس بتحمي فيها وتحمل فيها الجنين بعد الولادة أو الطفل بعد الولادة، لأن الأطفال بتكون غير مكتملة النمو، بتكون عمياء وبتكون بدون شعر وما بتستطيع الحركة، ولكنها تزحف وتتحسس عبر الشم إلى الغدد اللبنية وبتتغذى على حليب الأم. النوع الثالث من الثدييات هو المشهور جدا، وهو اللي أعداده كبير جدا، اللي هو الثدييات المشيمية مثل الإنسان ومثل الأسود ومثل النمور. ودي بيكون عندها مشيمة
هذه المشيمة اللي بتكون حول الجنين، وهو عضو كيسي بينشأ من أنسجة كل من الجنين والرحم. وده سبب تسمية هذه الثدييات بالمشيمية نظرا لوجود المشيمة. وطبعا الثدييات الحالية هي طبعا اللي هي الثدييات المشيمية، هي أنواعها كثيرة جدا، وهي تعيش في كل المناطق تقريبا، في المناطق الجبلية، وتعيش في المناطق الصحراوية، وتعيش في المناطق الباردة والمناطق الدافئة، تعيش في كل الأماكن تقريبا من حولنا. وتكون أنواعها كثيرة جدا، الثدييات تصل إلى 4000 نوع من الثدييات. طيب سؤال كده، يعني مثلا ممكن نسأل: ما هي وظيفة الغدد اللبنية عند الثدييات؟ ما هي وظيفة الغدد اللبنية عند الثدييات؟ طيب سؤال تاني، اكتب السؤال ده وحله انت عندك في الدفتر. ممكن نقول مثلا سؤال تاني: بما تمتاز عظام الطيور؟ بما تمتاز عظام الطيور. طيب عندنا السؤال الثالث: ما الطريقتان اللتان يحمي الريش بهما أجسام الطيور؟ ما الطريقتان اللتان يحمي الريش بهما أجسام الطيور؟ وبكده نكون خلصنا الدرس الطيور والثدييات. في صفحة 145 في أسئلة مراجعة للدرس، يعني أتمنى من الطلاب إن هم يحلوا أسئلة المراجعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح فين؟